هاي القطة اسمها روزا. هاي يعني شلون تعذبنا شوي هنيك بحلب لبين ما قدرنا انه نطلع لهون، لبين ما يعني هنيك صار في خوف، صار في ما بقى في امان، صار في ما بقى في مي، نتعذب نجيب المي من حارة لحاره والاولاد يشيلوا ويزقوا المي، وصار في هالضرب القصف. يعني ابني الصغير كان عمره 3 سنين، ما بقى يحكي، كان هيك عم يحكي شوي صار ما بقى يحكي على السوا. يعني تعذبت هاي روزا لبين ما قدرت لبين ما يعني تطلع لهون وتصير يعني استقرار شوي بالحياة، انه الاولاد المدرسة هنيك الاولاد يروحوا على المدرسة الضرب فوقهم، يعني منه انا ما بدي اخليهم ما يتعلموا وبدي يتعلموا يعني مشان يبنوا مستقبلهم، ومنه الخوف والضرب. مشان هيك يعني هاي روزا دشرت مدينة حلب اللي بتحبها وبيتها وأراضها، ورجعت لهون واجت لهون، طلعت على الجبل وتعذبنا بالطلعة شوي لبين ما قدرنا انه نوصل لهون. يعني اصعب شيء انه وقت اللي انه بس بدنا نفوت لهون مشان انه الاولاد، يعني خفت عليهم انه بس يطلعوا يعني يفوتوا لهون مشان يتعلموا، مشان ابني يرجع يحكي، يعني صار ما بقى يحكي يتأتأ يتأتأ بقى بقى. الحمد لله هلا هون الحمد لله رب العالمين، يعني صرنا بامان الحمد لله، والاولاد صاروا يعني عم يتعلموا، وابني الحمد لله صار تخطى مرحلة انه الخوف، صار يعني مع الاولاد يلعب، راح على المدرسة، عم يدرس، عم يحفظ قران، الحمد لله انه يعني تخطينا الحمد لله كل هالمراحل الخوف، الحمد لله هون بامان. يعني اصعب شيء انه وقت اللي تركنا هنيك انه واحد بلده تركه مشان هالظروف ومشان اولاده، والحمد لله هون اسعد شيء انه الحمد لله شفت اولادي هلا بالمدرسة، الحمد لله عايشين بامان. ايه والله الحمد لله رب العالمين. بزعل بتذكر انه هيك ذكرياتنا شلون هنيك كانوا الاولاد بحلب، شلون كانوا هنيك بسوريا، انه شلون كنا نقضي الوقت، شلون كنا عايشين. ايه وقت اللي انه كان قبل الحرب، ايه ووقت اللي بتذكر انه شلون الحرب، شلون هيك الضرب فوقنا، وقت وما في مي ما في كهرباء، الاولاد يقولوا لي ماما جوعانين بس ما في شيء طعميهم، يعني ازعل. ايه الحمد لله وقت اللي فتنا لهون يعني تعذبنا شوي بالفوت لبين ما تمينا نهارين هيك بالطرقات لبين ما فتنا لهون، الحمد لله وقت اللي جينا هون على تركيا الحمد لله يعني الاولاد رجعت يعني حياتهم، رجعنا الحمد لله مثل ما كنا اول قبل الحرب، بس بالتدريج، يعني بالتدريج كان الشغل، بالتدريج الدراسي الحمد لله، بالتدريج انه ابني بلش يحكي، الحمد لله الحمد لله يعني عايشين هون الحمد لله رب العالمين.